بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم. الله تب علينا يا تواب، تاب الله علينا، والله عليم حكيم. الله نعم نعم سبحانك. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. سلمنا يا رب، عاذنا الله. الله الله يريد الله أن يخفف عنكم. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. الله قوينا وقلوبنا يا قوي يا قوي المقتدر. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. الله وفقنا الله. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون الله الله اللهم زيدك تراضي عليك. إلا أن تكون تجارة
إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. يرحمنا يا رب. الله الله هديتم. اللهم زيدك. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. ما شاء الله. جميل. سبحانك. يسيرني يا رب. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. الله. نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. الله هنيئا لكم والمستمعين. اللهم ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. الله. واسأل الله من فضله. اللهم إنا نسألك من فضلك يا الله يا رحمن. لا تحرمنا فضلك وجودك يا الله يا كريم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض
وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. نعم ما شاء الله زدنا. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. الله أكبر. وفقنا يا رب، بالله التوفيق. الله إن الله كان عليا كبيرا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. الله سبحانك. وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. اللهم زد. إن الله كان عليا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صلى الله على حبيبه. صلوا على حضرة النبي
ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله أكبر. سبحان الله. صلوا على النبي. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.